Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Trigonométrie, partie 1, TCT, tronc commun technologique ou le tronc commun scientifique, c'est la même. Exercice, trouver la mesure principale d'une mesure 26 بتاع 4. يعني عندك واحد الزاوية وبغيتك تلقى لي la mesure principale. OK, la mesure principale. إذا la mesure principale comme définition شنو هي؟ Comme définition, mesure principale هي واحد القياس ديال واحد الزاويه كيفاش فين خاصو يكون كينتمي المجال ناقص بي هذه لا ديفينيسيون ديال لا ميزور برينسيبال. اوكي الا مثلا نعطيكم مثال فوالا ناخذ هاد الزاويه مثلا بي على 3 بي سور 3 هاد لو بوين كوم ميزور كوم انغل هنا سي بي سور 3 عنده زاويه اخرى حيت اي بوين على السيركل عنده ما لا نهايه اون انفينيتي ديال لي ميزور ما عندوش غير ميزور وحده. كاينه لا ميزور الاولى شكون هي بي سور 3 كاينه لا ميزور الثانيه بي سور 3 ضربت عليها دوره يعني بي سور 3 وزيد عليها جوج بي اذا بي سور 3 زيد عليها جوج بي الا درتي توحيد المقام تما غادي تلقى بي زائد جوج 6 بي اللي هي 7 بي على 3. اذا 7 بي على 3 حتى هي ميزور ديال هاد لو بوين. اذا شكون هي لا ميزور الاولى هي بي على 3 لا ميزور الثانيه 7 بي على 3 كذلك ضربت عليها دوره ولات 7 بي على 3 نزيد نضرب عليها دوره اخرى يعني 7 بي على 3 نزيد عليها كذلك جوج بي اذا 7 بي على 3 نزيد عليها جوج بي هاد 7 بي على 3 نزيدو عليها جوج بي شنو تولي توحيد المقام 7 بي زائد 6 بي اللي هي 13 بي على 3. اذا 13 بي على 3 حتى هي ميزور. La première mesure, la deuxième mesure, la troisième mesure, le même point sur le cercle. Et dans chaque point sur le cercle, il y a une infinité de mesures. Mais ça, P على 3 نقص نمشي في le sens inverse. P على 3 نقص منها جوج بي. إذا P على 3 نقص منها جوج P على 3 ناقص جوج بي. توحيد المقام بي ناقص 6 بي اللي هي ناقص 5 بي على 3. إذا ناقص هاد بي على 3 عندها كذلك هاد لو بوين عنده ناقص 5 بي على 3 كوم ميزور. ما نقصش غير دوره واحده ما نقصش غير 2 بي نقص 4 بي نقص جوج ديال الدورات كل دوره هي جوج بي كل دوره كامله هي جوج بي. إذا شاك بوين عنده ما لا نهايه اون انفينيتي دابسيس كورفيلين عنده ما لا نهايه من الافاصيل المنحنيه عنده ما لا نهايه ديال لي ميزور بزاف ديال لي ميزور. اوكي ولكن كاين عنده ميزور وحده كتسمى لا ميزور برينسيبال. فين كتنتمي في واحد المجال هذا المجال ناقص بي اوكي هذا هو المجال اللي كتنتمي له ناقص بي ما داخلاش وبي داخله. اوكي متفقين. اذا فوالا هذا هو لا ميزور برينسيبال. لا ميزور برينسيبال من ضمن هذوك القياسات ديال هذيك النقطه من ضمن القياسات من ضمن الميزور ديال هذيك النقطه كاين قياس وحيد ينتمي الى المجال محصور ما بين ناقص بي وبي اللي كنسميوه لا ميزور برينسيبال. اوكي alors 26 pi sur 4 واش c'est une mesure principale هذا لو بوين واش c'est une mesure principale هذا ماشي mesure principale دليل شنو هو ما كينتميش لهذا المجال. العدد اللي مضروب في بي هنا هو شحال هو 26 مقسوم على 4 26 مقسوم على 4 تقريبا هي 6 فاصلة جو بونس 6.5. اذا 6.5 العدد اللي مضروب في بي في العدد بي في لو نومبر بي هو 26 على 4 26 على 4 هي 6 فاصلة شي حاجه. وحنا خاصنا لا ميزور برينسيبال تكون كتنتمي لاش ناقص بي شنو هو العدد اللي مضروب في ناقص بي هنا هو ناقص 1 شكون هو العدد اللي مضروب في بي هنا هو 1. خاص العدد اللي يكون مضروب في بي خاصو يكون محصور ما بين ناقص 1 و 1. اذا 26 بي على 4 اللي هي شحال هي 6.5 واش 6.5 محصور ما بين ناقص 1 و 1 ما محصوراش ما بين ناقص 1 و 1. اذا 26 بي على 4 ما كتنتميش لهذا المجال. هذا سي ان بوين سور لو سيركل ولكن ماشي لا ميزور برينسيبال.
اوكي ماشي لا ميزور برينسيبال، خاصني لا ميزور برينسيبال ديال هاد لو بوين، خاصو يكون في هذا المجال هذا. اذا كيفاش كنلقاو لا ميزور برينسيبال؟ عندنا دو ميثود، سوا نديرو القضيه ديال التفكيك. شنو هي القضيه ديال التفكيك؟ اذا نديرو 26 كيسيون 1 26 بي على 4. شنو كتقيس؟ نحاول ندير التفكيك ديال 26 بي، نفكوها بحيث نفرق من بعد، ولا فرقت الا قسمت على 4 يعطيني عدد صحيح، ما فيش فاصله. مثلا المضاعفات ديال 4 اللي قريبه ل 26، المضاعفات لي مولتيبل دو 4 لو بلو بروش دو 26 كنظن هي 24، حيت 4 في 6 هي 24. اذا 26 بي هي 24 بي زائد 2 بي مقسوم على 4. اوكي تقيس، ممكن نفرق. دائما نحاولوا تمشيو بهذه الطريقه في الكتابه، تقيس تحت تقيس تحت تقيس، ديما تقيس. ودائما نديروا موديلو دو بي، ديما ديروا هذيك القضيه ديال موديلو دو بي، يعني تقيس بتردد دو بي. اذا تقيس نفرق 24 بي على 4 زائد 2 بي موديلو دو بي زائد 2 بي على 4. فرقت 24 بي على 4 زائد 2 بي مقسوم على 4. انا ملي فرقت دابا شنو عطاني؟ 24 بي على 4، 24 مقسوم على 4 هي 6. هادشي علاش قلت لكم خذوا المضاعف صافي. 24 مقسوم على 4 غتعطينا 6، عدد ما فيهش الفاصله 6 بي زائد هنا نختار جوج مع 4 غتولي لي بي على 2 موديلو دو بي. شنو معنات موديلو دو بي؟ علاش كنكتبوا حنا هذيك موديلو دو بي؟ يعني الا خرجتي في التفكيك ديالك، الا خرجتي واحد العدد زوجي مضروب في بي ممكن تحيدو، هذيك هي موديلو دو بي. او خرج لي عدد زوجي 6 مضروبه في بي، اذا عدد زوجي مضروب في بي ممكن نحيدو. اذا شنو تبقى ليا؟ اذا تبقى بي على 2، كيبقى العدد بالاشاره ديالو. شنو بقات زائد بي على 2، اذا هي بي على 2. كون كانت ناقص كنت غادي نكتب ناقص بي على 2. اذا كناخذوا العدد بالاشاره ديالو، كنحيدوا هذا وكنخليو العدد بالاشاره ديالو. اذا بقات لنا بي على 2 موديلو دو بي. اذا دابا هاد 26 بي على 4 راه هي بي على 2 بحال. اوكي الا بغيتي تتاكد شنو تمشي دير، هادي راه هي هادي صافي. الا بغيتي ترسم 26 بي على 4، 26 بي على 4، اذا بي نقسمها على 4 وناخذ 26 طرف. اذا بي على بي هي بي هي نصف دائره، نقسمها على 4. ها هي 1 ها 2 ها 3 ها 4، 4 ديال الطروفه 4 بارتي. بي هي نصف دائره، بي هي نصف دائره، قسمها على 4 ديال الطروفه، قسمتها على 4 ديال الطروفه وناخذ 26 طرف. هكا كنقراوها، هذه كنقراوها 26 بي على 4 كنقراوها بهذه الطريقه. بي قسمها على 4 خذ 26 طرف. اذا هي بي قسمتها على 4 ديال الطروفه ناخذ 26 طرف. انطلاقا من هنا بطبيعه الحال 1 2 3 4 خاصني نستمر باش نوصل ل 26. نزيد ثاني نقسم على 4. اذا نعاود الحساب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. اذا هذه هي شكون؟ هذه هي 26 بي على 4. شحال خدمت فيها، شحال وانا كندور باش يلاه وصلت لها 26 طرف قداش. ما نساليش بزاف، بعض المرات كيكون عندي اعداد اللي كبار 730 بي مقسم على 3. واش بي نقسم على 3 وغادي ناخذ 730 طرف؟ غنبقى ندور 730 وانا كنحسب؟ ما يمكنش. خاصني نقلب على لا ميزور برينسيبال. هاد لو بوين راه هو هاد لو بوين بي على 2. فين هي بي على 2؟ هي هاد لو بوين. اذا هذا هو، هادي راه هي بي على 2. مشيت حطيتها فيت في بقاش كندور شحال وانا كنخدم. لا ميزور برينسيبال كيساعدني انني نرسم لو بوين، نرسمو سور لو سيركل تري فيت في بزاف. اوكي اذا فوالا بينت لكم بان هاد 26 بي على 4 راه كتقيس فريمون، كتقيس بي على 2 دو بي. نفس لو بوين سور لو سيركل تريغونوميتريك.
نفس النقطة على الدائرة المثلثية. إذا دابا 26 بي على 4 كوم ميزور برينسيبال بي على جوج. اوكي لا ميزور برينسيبال de 26 pu sur 4 est باش نكتبوا جملة مفيدة كوم ريزومي. إذا نعقلوا باش نصاوبوا لا دوزيام ميثود، لقينا بي على جوج، نصاوبوا لا دوزيام ميثود ونشوفوا واش غادي نوصلوا لنفس الريزولتا. إذا هنا كاينه لا ميثود ديال لونكادغمون، الطريقة ديال التأطير هي أحسن طريقة. علاش؟ واخا طويلة شي شوية كتساعدني نخدم دوطخ اكزرسيس ماشي غير لا ميزور برينسيبال. اوكي كتساعدني نخدم بزاف ديال لي زيكزارسيس. اذا هنا بغينا لا ميزور برينسيبال ديال 26 بي على 4 كنديرو التأطير. اذا 26 بي على 4 26 بي على 4 هي عباره عن نقطه على الدائره. شنو هما الافاصيل؟ لا فورم ديال الافاصيل المنحنيه، ديال هذيك النقطه. مثلا بي على 3 سي ان بوان على السيركل. شنو هي الصيغه ديال الافاصيل المنحنيه اللي كتحقق نفس النقطه بي على 3؟ إذا هي بي على 3 كيف ما قلنا قبيله كاينه بي على 3 زائد جوج بي اللي هي 7 بي على 3، وكاينه كذلك 7 بي على 3 زيد عليها عاوتاني دوره وحده هي زائد جوج بي 13 بي على 3. يعني هذا لو بوان عنده اون انفينيتي دابسيس. شنو هي الصيغه؟ هي بي على 3 وزيد عليها جوج كاب بحيث ك تنتمي الى زد. الصيغه العامه ديال الافاصيل كيفاش كنرمزوا لها بهذه الطريقه هذه. بي على 3 زائد جوج كابي. ما معنى زائد جوج كابي؟ يعني عدد زوجي. جوج كا هو عباره عن عدد زوجي زائد جوج كابي. الا عطيتي كا كتساوي واحد هي جوج بي، جوج في واحد هي جوج، اذا جوج بي. الا عطيتي كا كتساوي جوج هي 4، اذا زائد 4 بي. 4 بي يعني جوج دورات. الا عطيتي كا كتساوي 3 اذا هي 6 بي هنا، اذا 3 ديال الدورات. كنطيح في نفس لو بوان، دوره وحده تحت هنا، جوج دورات كنطيح هنا، تحت 3 دورات كنطيح هنا. اذا زائد جوج كابي الصيغه العامه نحفظها باغ كور. زائد جوج كابي بحيث كا عباره عن عدد صحيح نسبي. يعني 1 2 3 4 5 ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 والزيرو بطبيعه الحال. اوكي يعني الصيغه العامه هي كتزيد زائد جوج كابي. هنا الصيغه العامه ديال 26 بي على 4 هي شنو؟ هي 26 بي على 4 زائد جوج كابي بحيث كا تنتمي الى زد. خاصها تكون محصوره، بغينا تكون محصوره ما بين شنو؟ ما بين ناقص بي ما داخلاش، يعني هنا ستريكتومون، وهنا بي او ايغال. هنا تيل كو كا ابارتيان ا زد. اذا نحاولوا نديروا التأطير ديال كا. الدرس دابا طحنا في الدرس ديال لونكادغمون. التأطير ديال كا نخرجوا كا محصوره ما بين شنو هاد كا هذه، هاد العدد النسبي محصور ما بين شنو وشنو. اذا هنا عندي جوج كابي، نحاول نخلي جوج كابي بوحده في الوسط. عندي 26 بي على 4 باش نحيدها شنو ندير؟ نزيد ناقص 26 بي على 4. باش 26 بي على 4 مع ناقص 26 بي على 4 كيمشيو. ديما نزيد لو كونترير، نزيد العكس. 26 بي على 4 نزيد حدا ناقص 26 بي على 4. اش غادي يوقع؟ يلا نكتبوها 26 بي على 4 زائد جوج كابي كتبت الوسطاني، ونزيد حدا شنو؟ نزيد حدا ناقص 26 بي على 4. كيف ما زدت هنا نزيدها في كلا الطرفين. اذا ناقص بي نزيد حدا ثاني ناقص 29 بي على 4. كذلك تما بي نزيد حدا ناقص 29 بي على 4. اذا شنو زدت؟ زدت ناقص 29 بي على 4 وزدت ناقص 29 بي على 4 هنا وزدت ناقص 29 بي على 4. كتبقى ليغاليتي، هاد الدوبل انيغاليتي كتبقى صحيحه. اذا 26 بي على 4 مع ناقص 26 بي على 4 هادشي معني زدت ناقص 29 باش يمشيو. شنو تبقى لي هنا؟ تبقى 2 كابي. ليغاليتي غير هنا ستريكتومون ناقص بي ما داخلاش. اذا هنا شنو غادي نمشي ندير توحيد المقام. ناقص بي في 4 هي ناقص 4 بي ناقص 29 بي نقصوا معنا 4. كذلك هنا ندير توحيد المقام هي 4 بي ناقص 29 بي نقصوا معنا 4. نحسبوا هذا الشيء. اذا هي 2 كابي ناقص 4 بي ناقص 29 بي هي ناقص 30 بي نقسم على 4. وكذلك هنا 4 بي ناقص 29 بي هي ناقص 22 بي نقسم على 4.
نقدروا نحيدوا نختزلوا بي ديما كتكون بي كنختزلوا بها. شنو تبقى ليا؟ ناقص 30 على 4 محصوره ما بين جوج كا ناقص 22 على 4. اذا 2 كا محصوره ما بين ناقص 30 على 4 وناقص 22 على 4. شنو غنمشيو نديرو؟ نحاول حنا خاصنا نخليو كا، يعني شنو غادي ندير هنا 2 كا باش نحيد هاد 2 نضرب في 1 على 2 في جميع الطرفين جميع الاطراف. اذا 2 كا نضربها في 1 على 2 زائد ناقص 30 على 4 ثاني نضربها في 1 على 2 وناقص 22 على 4 ثاني نضربها في 1 على 2. شنو ولات عندي؟ 2 مع 2 تمشي تبقى لي كا. هادشي اللي بغينا كا تبقى في الوسط بوحدها. 30 على 8 اذا هي ناقص 30 على 4 بجوج اللي هي 8 ناقص 22 على 8. نختزل هادشي شويه. اذا كا نختزل بجوج يبقى لنا ناقص 15 على 4 ناقص 11 على 4. اذا ناقص 11 على 4 اذا كا مقسومه ما بين شنو؟ شحال هي ناقص 11 على 4؟ نلقاها بكالكولاتريس بالفاصله. اذا ناقص 11 على 4 تقريبا هي ناقص 3.25. 3 لا ما كنبداوش ناقص 3 ناقص 2 ناقص 2 فاصله. اذا 8 ناقص 2.75 ناقص 15 على 4 تقريبا هي ناقص 3.75. اذا كا لقيناها محصوره ما بين جوج ديال الاعداد. اذا شنو غادي نمشيو نديرو؟ نكملوا هنا نحاولوا نصاوبوا لاكس باش نشوفوا بان حيت كا عباره عن عدد نسبي. اذا شنو غادي نمشيو نديرو؟ ناخذ واحد لاكس مثلا 0 1 1 متغادي نحطوا هاد الاعداد ناقص 3.75. فين جات ناقص 3.75؟ اذا كاينه ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 3.75 جات هنا. اذا هذيك هي ناقص 3.75 درت شرطه كبيره. وفين جات ناقص 2.75؟ ناقص 2.75 جات هنا. اذا هذه ناقص 2.75. شكون كعدد نسبي؟ شكون هو العدد النسبي ولا الاعداد النسبيه المحصوره ما بين هذه القيمه وما بين هذه القيمه، ما بين جوج ديال لي باغيات، جوج ديال الاعداد. هذه القيمه الاولى هي الشرطه كبيره والقيمه الثانيه هي الشرطه كبيره. شكون هو العدد النسبي المحصور ما بين جوج القيمات؟ يقدر يكون حتى بزاف الاعداد، ولكن حنا متاكدين بما ان بغينا لا ميزور برينسيبال راه كاينه غير وحده. اذا شكون هو العدد النسبي المحصور ما بين جوج الاعداد؟ هو شكون؟ هو ناقص 3. اذا ناقص 3. اذا شنو غادي نقولوا هنا؟ نسحوا شي شويه نسحوا هنا. اذا شنو غادي نقولوا؟ puisque k appartient à z alors ك شحال كتساوي؟ لقينا بان ك ممكن تاخذ قيمه واحده. شحال هي ديك القيمه؟ هي ناقص 3. هي العدد هذا هو العدد النسبي الوحيد المحصور ما بين هاد لا باغيير وهاد لا باغيير، ما بين ناقص 3.5 وناقص 2.5. اذا لقينا بان ك كتساوي ناقص 3. اذا نحن لقينا القيمه ديال ك. شنو هي لا ميزور برينسيبال؟ لا ميزور برينسيبال كنمشي كنعوض في هذاك اللي اثرت في الاول، هذيك اللي مسحت هنا، هذيك اللي اثرت. الوغ شنو هي الحاجه اللي اثرت؟ هي 26 بي، هي 26 بي على 4 مقسوم زائد 2 كابي. هذيك هي اللي بديت التأطير ديالها. غنمشي نعوض ك بهذه القيمه هذه. اذا هي 26 بي على 4 زائد 2 ك في بي. شكون هي ك؟ لقينا ك شحال كتساوي؟ ك هي شحال؟ هي ناقص 3 بي. لقينا القيمه ديال ك. اذا نعوضوا دابا. عوضنا الك بناقص 3 ونحسبوا. اذا 26 بي على 4 جوج ناقص 3 هي ناقص 6. اذا ناقص 6 بي. اذا تقايس ندير توحيد المقام 26 بي ناقص 7 في 6 هي 20 بي 24 بي
كل شيء مقسوم على 4 ندير توحيد المقام. نزيد نستمر 26 بي ناقص 24 بي اللي هي 2 بي اللي كتقيس 2 اختزال مع 4 تبقى لي بي على 2. ديما كنديرو هذيك 2 بي موديلو 2 بي موديلو كيكون عندي زاويه توقع الزاويه. اذا فوالا اذا حنا وصلنا لنفس لا ميزور ديال قبيله كاينه بي على 2. مشينا لقينا القيمه ديال كا وعوضنا في هذيك الحاجه اللي اثرنا وحصلنا على بي على 2. اذا نفس لا ميزور نفس الحاجه كيف ما لقينا في لي دو ميثود. اوكي اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذه الطريقه ديال لونكادرمون تري اوتيل. Surtout, nous allons les équations et les inéquations des sinus ou cosinus ou tangentes. Nous allons voir la partie 2, de trigonométrie. Nous allons voir la تقطير بزاف. إذا نمشي على هاد لا ميثود ديال التقطير راه تري زوتيل. يعني خاصنا نفهموها باركور. اوكي. إذا البروشان فيديو غادي نصاوب هاد كيسيون 2.